نحاول نخصصو لدرس الحساب المثلثي، مراجعة شاملة لدرس الحساب المثلثي. Calcul calcul trigonométrique. Oui. Donc, résumé au cours du calcul trigonométrique. المهم، اول حاجة وبين المشاكل اللي كيلقاو الدراري هو انهم ما كيعرفوش يحددوا يخدموا في الدائرة المثلثيه. المهم، الا خدينا مثلا هاد c'est un repère، donc عندي هنا O، عندي هنا واحد، هذه النقطة I، عندي هنا جوج، عندي هنا ثلاثة، ناقص واحد، ناقص جوج، ناقص ثلاثة. بالنسبة لهاد النقطة كنسميوها J، اللي هي واحد في ال y، جوج، ثلاثة، ثم هنا moins un، moins deux، moins trois. donc هذا l'abscisse، l'axe des abscisses، l'axe des ordonnées، محور الافاصيل، محور الاراتيب. donc الدائرة المثلثيه واحد الدائرة التي شعاعها واحد، شعاعها واحد، يعني هذه هي الدائرة المثلثيه. donc هذا المعلم، هذه هي الدائرة المثلثيه، كتكون هنا واحد، هنا واحد، هنا ناقص واحد، هنا ناقص واحد، صافي. donc هذه هي الدائرة المثلثيه. donc حنا يمكنناش نخدموا في الدائرة هذه صغيره. غنحاول نرسم الدائره، cercle trigonométrique تقريبا. ها هي cercle، مزيان. هذا كنسميه l'axe des cosinus وهذا l'axe des sinus. donc وقت ما درنا الاسقاط هنا قلنا كاين O، هنا كاين I اللي كيطابق واحد، هنا كاين J اللي كيطابق واحد، هنا كاينه ناقص واحد وهنا كاينه ناقص واحد. مزيان حتى لهنا؟ مزيان. donc ديما الدائرة كنوحلو فين؟ في التقسيم ديالها. donc التقسيم ديالها سهل، نعاودكم واحد الطريقة مهمه. donc كنحاول ندير هنا un demi. هذا شنو هو؟ هذه هي un demi، وهذه شنو غتكون؟ Moins demi. وشنو غتكون هذه؟ Un demi. وشنو غتكون هذه؟ Moins un demi. مزيان. donc هاد المنتصفات كنحاول نديرهم ب des droites discontinues، donc خطوط متقطعه او لا خطوط غير متصله. هاد les droites اللي درت كلهم كيتقاطعوا لي هنا، ها هما. donc انا غنخدم بالدائره المثلثيه فاش المجال 0 2 pi. Donc في المجال 0 2 pi، في المجال 0 2 pi. Donc الا رديت البال هاد نصف الدائرة الفوقانيه، donc نصف عندي هنا كنبداو بال zéro، ثم هنا كتكون pi sur 2، ثم من هنا حتى لهنا كتكون عندنا pi، ثم من هنا pi sur 2، 2 pi sur 2، 3 pi sur 2، ثم 4 pi sur 2 اللي هي 2 pi. مزيان. الا رديتو البال هاد نصف الدائرة الفوقانيه، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، ستة ديال les morceaux. مزيان. Donc هاد les morceaux هادو، يعني قسمنا الدائرة على ستة. Donc غنبداو، حنا كنعرفوا من هنا حتى لهنا كاينه pi. Donc الا بديت من هنا غتكون هنا pi على ستة، ثم هنا جوج pi على ستة اللي هي pi على ثلاثة، ثم هنا ثلاثة pi على ستة اللي هي pi على جوج، ثم هنا ربعة pi على ستة هي جوج pi على ثلاثة، ثم هنا خمسة pi على ستة، ثم ستة pi على ستة اللي هي pi، سبعة pi على ستة، تمنية pi على ستة اللي هي ربعة pi على ثلاثة، ثم تسعود pi على ستة، تسعود pi على ستة، ثم 10 pi على ستة اللي هي خمسة pi، خمسة pi على ثلاثة، ثم 11 pi على ستة، ثم 12 pi على ستة اللي هي جوج pi. Donc هنا درت الدائرة المثلثية ديالي. مزيان. بقى لي واحد النقطة اللي هي باقي لي واحد الافصول منحني اللي هو pi sur 4. Donc وهنا donc كنحاول ندوز الخط اللي كيدوز من هنا. الا كانت هذه pi على 4، هذه تكون جوج pi على 4، وهذه تكون 3 pi على 4، هذه 4 pi على 4، donc هذه تكون 5 pi على 4، هذه 6 pi على 4، donc هذه تكون 7 pi على 4. مزيان. Donc الا درت عندي هنا un demi، شنو كاين حداها؟ كاين حداها pi sur 4. هي نهبطها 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 مع حتى 7 pi على 4. شنو كيكون هنا؟ كتكون هنا جذر جوج على جوج. Donc هنا واحد، جوج، ثلاثة، وكندير لهم جذر مقسوم على جوج. Donc جوج هنا، واحد، جوج، هاهي ثاني، هذه غتكون جذر ثلاثة على جوج، ثم هذه هي جذر ربعة على جوج اللي هي جوج على جوج اللي هي واحد. صافي. نفس الشيء في هذه الجهة، نفس الشيء. في هاد الجهة. Donc هنا غادي يكون هنا pi على 4 تكون moins racine de 2 sur 2، وهنا غادي تكون moins racine de 3 sur 2. نفس الشيء الفوق، هنا racine de 2 sur 2 وهذه racine de 3 sur 2. نفس الشيء هنا moins racine de 2 sur 2 حيت كنخدم في الجهة السالبة، racine de 2 racine de 3 moins racine de 3 sur 2. مفهوم؟ هذه دائرة مثلثية في المجال 0 2 pi. Donc نحاول ندير دائرة مثلثية أخرى ولكن هذه المرة في المجال ناقص pi pi. Donc هذه الدائرة المثلثية ها هي فين في المجال. Donc عندي 0، هادو معروفين pi sur 2 ثم pi، وعندي هنا donc هذا في المجال الموجب. Donc هذا حنا خدمنا هنا دائرة كاملة، درنا دوره واحدة، بقينا غاديين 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 توصلنا لهنا. Donc انا غنخدم غير حتى النص ونعاود نرجع لهنا ونخدم ثاني حتى النص، صافي. Donc هنا 0 pi sur 2 pi، donc هنا 0 moins pi sur 2 وهنا moins pi. Donc شنو كان moins pi sur 2 راه جاييني منطبقه مع 3 pi على 2، صافي، مع 3 pi sur 2. مزيان، جاييني في موضع واحد. Donc هادو كيتسموا افاصيل منحنيه، هذا افصول منحني رئيسي وهذا افصول منحني راه ماشي رئيسي هذا، صافي. C'est un abscisse curviligne principal وهذا abscisse curviligne général، صافي. Donc تقسيم بنفس الطريقة، un demi un demi un demi un demi. Donc غنهبط هنا غنهبط هنا غنهبط هنا غنهبط هنا وغادي تعطيني هنا pi على 6، ياك، pi على 3، 2 pi على 3، 5 pi على 3، 5 pi على 6، ونبقى نهبط هنا بالناقص، هنا moins pi sur 6، ها هي moins pi sur 3، moins pi sur 2، moins 2 pi sur 3، moins 5 pi sur 6 ثم moins pi. بقات ليا واحد الزاوية اللي هي pi sur 4 مع 3 pi sur 4. مني غنهبطها هنا وغنهبطها هنا غتعطيني moins 3 pi sur 4، هنا moins pi sur 4. مزيان. دابا الا قلت لكم عطيوني ال cosinus، الا قلت لكم دابا عطيوني ال cosinus ديال pi على 3، cosinus ديال pi على 3، ال cosinus ديال pi على 3 هو الاسقاط على محور ال cosinus، هو 1 على 2. الا قلت لكم عطيوني ال sinus ديال pi على 4، ال sinus ديال pi على 4 خصني نسقط لهاد الجهة، donc هو جذر 2 على 2. قلت لكم عطيوني ال sinus ديال pi على 6، ال sinus ديال pi على 6 هو هذا، donc غادي يكون هو 1 على 2، صافي. قلت لكم عطيوني ال cosinus ديال 5 pi على 6، cosinus 5 pi على 6 هو هذا، هو ناقص جذر 2 5 pi، لا 5 pi على 6 غادي يكون هو ناقص جذر 3 على 3، ناقص جذر 3 على 2، ناقص جذر 3. ال cosinus ديال جذر 3 ديال 3 pi على 4 اللي هو جذر ناقص جذر 3 على 2، ال sinus ديال 3 pi على 4 اللي هو جذر 2 على 2، صافي. Donc ديما الاسقاط على ال cosinus كنسقطوا على هذا المحور، الاسقاط على ال sinus كنسقطوا على هذا المحور، صافي. وردوا البال راه ديما ال cosinus de x كيكون ديما محصور بين ناقص 1 و 1، sinus de x يكون محصور بين ناقص 1 و 1، صافي. مفهوم؟ Donc حد هنا مزيان. نحاولوا ننتقلوا لصيغ التحويل او les formules de صيغ التحويل، les formules de transformation. Donc هاد الصيغ ديال التحويل غادي نشوفوا هاد الصيغ وحده وحده. Donc بالنسبة لل cosinus pi زائد x، cosinus sinus pi زائد x، tangente pi زائد x. مزيان، نزيدو نشوفو cosinus pi ناقص x، sinus pi ناقص x، tangente pi ناقص x. مزيان، تسالينا من هادو. نشوفو دابا نشوفو دابا sinus pi على 2 زائد x، cosinus pi على 2 زائد x، tangente pi على 2 زائد x، sinus pi على 2 ناقص x، cosinus pi على 2 ناقص x، ثم tangente pi pi على 2 ناقص x. مزيان. donc نشوفوهم بالطريقة المثلثيه. المهم الحاجة الملاحظة اللي غنعطيكم هنا هي فاش يكون عندي هنا pi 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 pi، راه ال cosinus كيبقى cosinus، ال sinus تيبقى sinus، tangente تيبقى tangente. نفس الشيء هنا، ال cosinus تيبقى cosinus، ال sinus تيبقى sinus، tangente تيبقى tangente. صافي tangente x. علاش كنديروا الدائرة المثلثيه؟ باش كنديروا الدائرة المثلثيه باش نشوفوا الاشارة. donc الدائرة المثلثيه غادي نديروها باش نعرفوا الاشارة. ال cosinus ديال pi زائد x، donc الا كانت هذه هي x، اذا pi هنا الا زدت عليها x غتولي هنا، donc pi زائد x هي هذه. اشنا هو ال cosinus ديالها؟ ال cosinus ديال pi زائد x هو هذا، هو هذا اللي لونت بالاحمر. مزيان باين، هو هذا اللي لونت. اشنو علاقته ب cosinus x؟ علاقته ب cosinus x هو واحد الخط بالاحمر تيساوي النيت، ولكن واحد جا في الجهة الموجبة وواحد جا في الجهة السالبه، اذا غتكون بيناتهم ناقص. صافي. بالنسبة لل sinus ديال pi زائد x، ال sinus ديال pi زائد x الا درت لها الاسقاط هنا اش تعطيني؟ كتعطيني هذا الخط هذا، نديرو بالازرق، كتعطيني هذا الخط. مزيان. donc كتعطيني هذا الخط، كنشوف علاقته مع x، علاقته مع x هي هذه، donc بجوجهم كيتساواو ولكن واحد سالب واحد موجب، اذا هنا تكون ناقص. بالنسبة لل tangente، ال sinus على ال cosinus مشات ناقص مع ناقص هي تعطينا tangente، ما كاين لا اشارة زائد، اشارة زائد. صافي مزيان. بالنسبة لل cosinus pi ناقص x، cosinus pi ناقص x هي غنديروا لها الدائرة وغنشوفوا الا كانت هذه هي x وهذه هي pi ناقص x، donc فين كاين ال cosinus؟ ال cosinus غادي يجينا في هذه الجهة، علاقته مع ال sinus جاي في هذه الجهة، اذا كاينه اشارة سالبه. بالنسبة لل sinus غيجي هنا وال sinus ديال هذا غيجي هنا، اذا غتبقى اشارة موجبه. وإلا جينا نشوفوا tangente غنلقاو ال sinus على ال cosinus مع ال moins غتكون عندنا هنا ناقص. صافي. donc بالنسبة لل sinus ديال pi sur 2 ردوا البال، بالنسبة ل pi sur 2 pi sur 2 pi sur 2 pi sur 2 pi sur pi sur 2، donc ال sinus كيتحول ل cos وال cos كيتحول ل sin وال tangente كيتحول لواحد على tangente. نفس الشيء هنا، ال sinus كيتحول ل cos وال cos تيتحول ل sin وال tangente كيتحول لواحد على tangente x. بقات لي الاشارة غنجبدها من الدائرة المثلثيه. donc بالنسبة لل sinus ها x الا كانت هذه x pi sur 2 زائد x، ها pi sur 2، pi sur 2 هي هذه، و pi sur 2 الا زدنا عليها x غتجينا هنا. donc ال sinus ديالها الا درنا ال sinus كيجينا هنا، ال sinus ديالها قلنا كيولي هو cosinus، الا درت cosinus x الا درت الاسقاط جا هنا. donc هنا كنشوف غير الاشارة مستقيما بحال بحال، ولكن واحد موجب واحد سالب، اذا هنا تكون موجبه. مزيان. بالنسبة لل cosinus نديرو في دائرة اخرى، donc هنا x هنا pi sur 2 plus x. مزيان. donc هنا ال cosinus غندير الاسقاط هنا، اشنو علاقته بال sinus؟ هو مستقيم اللي كيساوي واحد موجب واحد سالب، اذا غتكون هنا السالب. مزيان. بالنسبة لل tangente هو ال sinus على ال cosinus، ال sinus على ال cosinus هو ال tangente، كتعطينا cosinus على ناقص sinus، كتطلع الناقص الفوق، ال cosinus على ناقص sinus هي المقلوب ديال ال tangente مع اشارة ناقص. مفهوم؟ donc هنا نشوفوا العلاقة الاخرى، دائرة مثلثيه. donc هنا x هنا pi sur 2 moins x، ها pi sur 2 moins x. donc بغينا ال sinus ديال pi sur 2 moins x، ها ال sinus هو اللي غندير بالاحمر، ها هو. نشوفوا علاقته مع ال cosinus، تقريبا مستقيما كيتساووا بجوجهم كاينين في الجهة الموجبة، هذا جا في الجهة الموجبة وهذا جا في الجهة الموجبة. ال cosinus ديال pi sur 2 moins x، هادو راه مع الممارسة غتوليو تزربوا فيهم، هذا اللي كنهضر اللي غيخدم بهم. donc كتعطينا هذا الخط علاقته مع هذا الخط، donc كتعطينا plus. donc sinus على ال cosinus كتعطينا tangente، جاتنا هنا cosinus على sinus هي واحد على tangente x. donc علاقات راهم بساط ومهمين، ما تحتاجوش كاع تحفظوهم، اللي عارف يخدم بالدائره المثلثيه ما يحتاجش كاع انه يحفظهم. مزيان. نمشيو للعلاقات الاخيرة، هما العلاقات اللي كيكونوا بساط، العلاقات بساط اللي هما العلاقة ديال ال sinus ديال x زائد 2 k pi زائد ناقص 2 k pi. donc فاش كيكون عندي sinus اولا cosinus x زائد ناقص 2 k pi، لان k كتقدر تاخذ قيمة موجبه ولا سالبه، tangente. x زائد ناقص 2 k pi. هادو ما عمرك تصدع معاهم راسك، دير sinus x cosinus بحال كيطير هذا، بحال تيطير هذا، ثم tangente x. مثال كون كانت عندي هنا sinus x زائد 40 pi، donc sinus x زائد 40 pi، بما ان 40 تكتب على شكل 2 k، يعني عدد زوجي، فان هذه كاملة كتساوي لنا ال sinus ديال x، donc غنتهناو من هاد 40. نفس الشيء بالنسبة لل cosinus، نفس الشيء بالنسبة لل tangente. مفهوم؟ بقاو لنا اخر علاقات اللي هما العلاقات تاع ال sinus نتاع الناقص x. عقلو، ال sinus ديما كتلوح الناقص على برا، donc هاد الناقص غتلوحها على برا، غتردها هنا، donc غتولي ناقص sinus de x. ال cosinus ديال ناقص x، ال cosinus قلنا ال sinus كتلوح يعني كتلوح لينا الناقص على برا، ال cosinus كتهضمها، كتاكلها، الا كلاتها donc غتمشي ديك الناقص، كتولي نيت cosinus x، الناقص ما كتبقاش هنا. tangente ديرو بحال بحالو بحال ال sinus، donc الا كانت عنده ناقص هنا كيخرجها على برا وكتولي tangente ناقص tangente x. صافي، donc نتمنى يكون مفهوم. هذه مراجعه شاملة للدرس، حاولنا نبسطوا الدرس ونعطيو العلاقات الاساسية والمهمه. نمشي دابا للمعادلات، نمشي المعادلات المثلثيه. بالنسبة للمعادلات المثلثيه، les équations trigonométriques. Les équations trigonométriques، donc عندنا ثلاثة انواع ديال les équations كيعطيونا les équations، غنخرجوا في واحد النوع من هادو. النوع الاول هو cos x كتساوي ليا cos alpha، هادي كتكافئ ليا، donc cette équation est équivalente à x est égal à alpha plus 2kp ou x est égal à moins alpha plus 2kp avec k appartient à z. مزيان. donc الحالة الثانية هي تاع ال sinus، sinus de x est égal à sinus de alpha. Cette équation est équivalente à x est égal à alpha plus 2kp ou x est égal à، ردوا البال هنا، moins pi moins alpha. ردوا البال هنا ماشي بحال ال sinus، ماشي بحال ال cosinus. ال cosinus قلنا الفا ناقص الفا، هنا كنقولوا الفا او لا pi ناقص alpha plus 2 k pi tel que k appartient à z. مزيان. نشوفوا العلاقة ديال ال tangente، donc tangente de x est égal à tangente de alpha. هذه نيشان كتعطينا يعني ان x est égal à alpha plus k pi avec ولا tel que k appartient à z. donc هادو هما العلاقات الاساسية باش يمكننا نخدموا المعادلات. ديما وقت ما تعطاتنا شي معادلة الا وكنحاولوا نردوا على هذا الشكل، cos x كيساوي ليا cos شي حاجه، اذا x كتساوي ليا ديك الحاجة او لا x كتساوي ناقص ديك الحاجة زائد deux k pi. sinus ديال x كيساوي sinus ديال شي افصول منحني، يعني ان x كتساوي ليا هذاك الافصول المنحني زائد deux k pi او لا pi ناقص ذاك الافصول المنحني زائد deux k pi. Tangente de x est égal tangente ديال tangente d'abscisse curviligne alpha équivalente à x est égal à cette abscisse curviligne plus k pi tel que k appartient à z. مزيان. Donc دابا غنشوفوا quelques équations، les équations particulières. هاد les équations particulières كينفعونا بزاف وتسهلوا لنا الحساب. Donc الحالات الخاصه، donc معادلات خاصه، كاين cosinus، فاش كنلقى cosinus شي تعبير كيساوي ليا واحد، automatiquement بلا ما نمشي نقلب شنو هي الزاوية نبقى غادي، donc automatiquement غنكتب x كتساوي ليا 2 k pi، نيشان x كتساوي 2 k pi tel que k appartient à z. ونتاكدوا شنو هي الزاوية ال cosinus ديالها كيساوي لنا واحد، تشوفوها في الدائره، ها هي الزاوية اللي ال cosinus ديالها كيساوي لنا واحد. ما هي الزاوية اللي ال cosinus ديالها كيساوي واحد؟ هي هذه الزاوية zéro، ولا درنا عليها دوره غتولي 2 pi، ولا درنا عليها دوره تولي 4 pi، ولا درنا عليها دوره تولي 6 pi. Donc كاع الزوايا الزوجية اللي كيتكتبوا des abscisses curvilignes اللي كيتكتبوا على شكل 2 k pi، donc 2 4 6 8 10 12 14 16 18 الى اخره، مليون 100 120 الى اخره. Donc. داكشي باش نكتبو deux k pi. الحالة الخاصة الثانية cosinus de x est égal à moins 1. Donc فوقاش ال cosinus كيساوي لنا moins 1؟ Donc غنشوفو الدائرة هنا اشنو كاين هنا. هنا كنقولوا zéro، هنا pi. الا كانت هنا pi تكون هنا نسيت ما درتش حتى الجهة السالبه. الا درنا هكا كنقولوا zéro، 2 pi، 4 pi، 6 pi، 8 pi. ولكن الا درنا في المنحى المعاكسة ماشي مشكل، 0، moins 2 pi، moins 4 pi، moins 6 pi، moins 8 pi. Donc على حسب المنحى ديال الدوران. نفس الشيء هنا، الا كانت عندي pi، donc الا كنت كندور هنا pi، هنا تكون 2 pi، هنا 3 pi، زيد 5 pi، 6 pi، 7 pi، et cetera. ولا درنا في المنحى السالب، moins pi، moins 3 pi، moins 5 pi. Donc الاعداد، شوفوا الاعداد كي دايرة: 1 pi، 3 pi، 5 pi، 7 pi. Donc الاعداد الفرديه. Donc x، les nombres impairs، est égal à 2 k plus 1 pi، tel que k appartient à Z. Donc هادو حطوهم مباشره ولا ما داروش معكم الاساتذه، donc غتخدموا بهذه الطريقة نيشان. كاين بعض الاساتذة اللي ما كيديروش مع التلاميذ ديالهم، donc حاولوا تخدموها نيشان، صافي. الحالة الاخيرة في ال cosinus هي cosinus x كتساوي لي zéro. اشنا هي الزاوية لل cosinus ديالها كيساوي صفر؟ الزاوية لل cosinus ديالها كيساوي صفر هي pi على جوج وناقص pi على جوج. Donc غنجيو direct نكتبو x كتساوي pi sur deux plus pi sur deux plus k pi. علاش ما درناش deux k pi؟ لحقاش قلنا pi على جوج كنديرو نص دوره، نص دوره هي k pi، دوره كاملة هي deux k pi. Donc k pi يعني طحنا في ناقص pi على جوج. الا درنا ليها اسقاط غتجينا هنا، donc cosinus ديالها zéro. هذه الاسقاط غتجينا هنا، cosinus ديالها zéro. صافي، مفهوم. بقاو لنا العلاقات الاخيرة هما ديال ال sinus، حالات خاصة ديال ال sinus. Donc sinus de x est égal à 1. هذه donc نشرحهم في الدائرة ولا بلاش؟ هذه x كتساوي ليا نشوفوها في الدائرة ماشي مشكل. Donc الدائره، شنو هما الزوايا اللي ال sinus ديالهم كيساوي واحد؟ Donc كاينه pi sur 2. Donc x كتساوي ليا pi sur 2. voilà، ماشي غير هذه كاينه، نقدر ندير دوره، جوج، ثلاثة، أربعة. يعني شنو هي دوره، جوج، ثلاثة، أربعة؟ هي 2 plus 2 k pi، tel que k appartient à Z. شوفوا الزاوية، ال sinus ديال x كتساوي ليا ناقص واحد، كتساوي ناقص واحد، يعني ناقص pi على جوج. الى درنا لها ال sinus ديالها غادي تكون هي ناقص واحد، الاسقاط على هذا المحور هو ناقص واحد. اذا غتعطينا x كتساوي لنا moins pi sur 2 plus 2 k pi، tel que k appartient à Z. مزيان. وبقات لنا sinus de x est égal à 0. هادشي كيعطينا ان x، نشوفوا واش من زاوية اللي كتعطينا zéro. ال sinus ديال شي حاجة كتعطينا zéro، اما zéro اما pi. Donc الا سقطت هنا غتعطيني zéro، سقطت هنا غتعطيني zéro. Donc x كتساوي ليا، هنا راه اعداد الزوجية وهنا كاين الاعداد الفرديه، donc كاع الاعداد، soit جوزي، soit pair، soit impair. Donc k pi، tel que k appartient à Z. Donc هادو هما الحالات الخاصة اللي غنبقاو نصادفوهم ونخدموا بهم نيشان. المهم نتمنى تكونوا فهمتوا هاد الملخص ديال هذا الدرس هذا، وان شاء الله في الفقرة الثانية فقره ديال التمارين والتطبيقات ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.